امال فين عمو يا طنط؟ جاي يا حبيبتي، جاي ورايا. هو ايه ده؟ انت مالك؟ انت ايه ده؟ ايه اللي انت عملتيه ده؟ هاتي كده. ايه ده؟ طب كويس ان شيماء عرفت مكان هند. يا نهار اسود، احمد جاي. هاتي هاتي بسرعه. لا مش هاتي هسيبها، بنت احمد مش جاي. هسيبها. يا لهوي سيبي. هاتي. هند يا حبيبتي عامله ايه؟ الحمد لله. امال بابا فين يا هند يا حبيبتي؟ هو راح مشوار وجاي. مشوار؟ انا كنت قايل ان احنا هنتقابل هنا عشان كنا رايحين مشوار مع بعض. ايه يا شيماء مالك؟ في ايه؟ ما فيش يا احمد. احمد شكله راح للدكتوره، تعبانه قوي. تعبانه؟ لا طب بقول لك ايه يا هند يا حبيبتي؟ ايه؟ لو بابا جه قول له عم احمد هيقابلك وقت تاني. خلاص ماشي. يلا يا شيماء يلا. قال له عامله نفسها حامل، والله لا اقول لبابا يقول لعم احمد. بقول لك ايه يا احمد، انا كنت رن على صاحبتي عشان تجيلي عشان تروح معايا عند الدكتور. روحي انت وهي، هي خلاص قربت تاني. طب ما اجي معاكي؟ لا انا هروح معاها، انا محتاجاها هي. تعرف دكتور بقى تبقى جنبي. طيب خلاص اما تخلصي بقى طمنيني. ماشي احسن. يا رب البنت دي ما تقولش بس لاحمد ولا تقول لابوها. ايه يا هند؟ عم احمد مستنينا هناك، ما يلا يا هند. يا بابا انا كنت لسه معاهم. يا بابا اسكت. ايه؟ مش طلعت مرات عم احمد مش حامل؟ اصل انا هي اللي قالت لك؟ لا اصل انا لقيت حاجه واقعه منها فجيت اشدها لقيتها فوطه. فوطه؟ ده عمك احمد لو عرف هتصدم. طب اقول لك يا هند، ايه؟ اوعى تجيبي سيره لاي حد ولا لعمك احمد. طيب كانك ما شفتيش اي حاجه. حاضر يا بابا. خلاص ماشي؟ ماشي. طب خلاص روح انت يا حبيبتي. طيب رد. ايوه يا احمد. ايه يا عماد؟ لا يا عم انا فعلا كنت هقابلك النهارده بس المدام تعبت وراحت للدكتور. بقول لك ايه، عايزك ضروري. طب انت فين وانا اجيلك؟ على الكافيه؟ طب خلاص ماشي جايلك. سلام. يلا خد. خير في ايه؟ بنت عماد مالها؟ شدت الفوطه وعرفت ان انا مش حامل، وخايفه تقول لاحمد وتقول لابوها. اهم حاجه احمد عرف حاجه؟ لا خلاص روح انتوا ما تشغليش بالك وانا هعرف اتصرف مع البنت دي. خلاص ماشي. ايه يا عماد؟ ايه يا احمد؟ عامل ايه؟ الحمد لله. مالك يا عماد في ايه؟ بقول لك على حاجه يا احمد، بس عايزك تمسك نفسك. حضرتك مش حامل. نعم انت اتجننت؟ ايه اللي بتقوله ده يا عماد؟ زي ما بقول لك كده. وانت عرفت ازاي اصلا؟ بنتي اللي عرفت كل حاجه وجت قالت لي. بنتك؟ ازاي؟ والدكتور اللي كل شويه رايحه جايه عليه. المهم يا احمد، انا بقول لك عشان تاخد حذرك، تخلي بالك من نفسك. خلاص يا عماد، انا بس ليا طلب واحد. قول. الكلام ده ما يطلعش بره وخلي بنتك ما تتكلمش مع حد في الكلام ده. حاضر. وعلى فكره وده حصل، انا قلت لبنتي كده برضه. تمام يا عماد. وانت هتعمل ايه؟ انا هتصرف. سلام. سلام يا اخويا. هند ايه؟ تعالى عشان عم احمد عايزك. عم احمد؟ اه هو اللي بعتني ليكي، حتى بالاماره جاب لك حاجه حلوه. عم احمد لسه من شويه كان مع طنط. اه ما هو اللي بعتني ليكي. انا عارفه هو بعت لي ليه، عشان اروح اقول له اللي شفته النهارده. طب تعالي قولي لي. تعال. احمد لهوي. ايه يا شيماء مالك اتخضيتي؟ لا يا احمد مفيش. امال فين الحمل يعني وبدنك؟ سقطت. انا ما قلتلكش. تقصدي انك سقطت الفوطه؟ لا. صح؟ لا يا زفتي بقى، كفايه كدب وتمثيل بقى. انا عايز اعرف بس انت ليه بتعملي كده؟ انا قلت اعمل كده علشان خاطر انت ما بتخلفش، وبعد كده نبقى نتبنى عيل. انت بتقولي ايه؟ انت مع ازاي؟ اعمل ايه تاني اكتر من كده؟ انا ما بخلفش. احسن نصدق. بخلعنا بقى. يا هند يا هند، ايه ده؟ مال البنت راحت فين؟ يا هند. ايه يا دكتور؟ معلش بس استفسار، هو انا عندي اي مشاكل بالنسبه لموضوع الخلفه؟ ما عنديش؟ طيب ماشي شكرا. يعني ضحكت عليا؟ غريبه، مال البنت راحت فين؟
المفروض يكون هي في البيت. ايه يا عماد؟ مش لاقي هند؟ طب بس انا كده عرفت الدنيا فيها ايه. اهدى يا عماد انا جاي لك.